مساءكم تفاؤل عاملين ايه؟ الحلقة دي بقى بجد مختلف عن اي حلقة انا عملتها. الحلقة دي بجد مش لكل الناس. الحلقة دي للناس بجد اللي قلبها نقي جدا، للناس الطيبة. قبل بس ما اكمل كلامي متنساش تعمل لايك سبسكرايب وشير عشان مفوتكش قناتي اللي مليانة سلام داخلي ومليانة مشاعر جميلة قوي، ما تحرمش نفسك منها. فيديو النهاردة ده لكل حد طيب، لكل إنسان من جواه قلبه نقي، لكل إنسان من جواه بيحب الناس من قلبه، بس حاسس إن هو مجروح. واحد يقول لي ياه، انت ما تعرفش، ده انا بعد ما عملت كل ده لكل الناس اللي حواليا، تصدق ان محدش فاكرني؟ تصدق ان انا لما انا اتعرضت لموقف معين ما لقيتش اي بني ادم جنبي، مع ان انا ياما كنت جنبهم. وبيتكلم طبعا بمشاعر حزن طبعا وافكار سلبية، مع ان انا ياما كنت جنبهم، ياما كنت بجد بطيب جرحهم، ياما عملت كتير عليهم. او اب يقول لي ياه، تعرف ان انا ولادي مش بيفتكروني؟ او زوجة تقول لي ده انا بعد ما عملت لجوزي كذا وكذا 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 ما لقيتش منه تقدير. الفيديو ده او زوج عامل او لمراته او لاخواته وما لقاش تقدير. الفيديو ده ليك انت يا قلبي، يا ابو قلب طيب جميل. الانسان النقي دايما في الحياة مش لازم تحط قناعة كده، تحط قناعة جواك ان مش كل الناس لازم تبقى مستوى طيبتك او مستوى نقائك. فمش بمعنى ان انت بتقابل ناس انت تبقى انت كويس معاهم مثلا وهم ما كانوش على نفس المستوى من المحبة او من التقدير ان انت تحزن او ان انت تبقى تعيس. بالعكس، انت لازم تفرح، لان انت المفروض يبقى في قناعة جواك كده ان انت بتستمد سعادتك من الاله مش من الناس. ودي درجة اكبر ان انت لو انت بجد عايز توصل للراحة النفسية والسلام اللي بجد والسعادة اللي بجد الحقيقية، انت عمرك ما هتستمدها من البشر، لان البشر بطبيعتهم متقلبين. اللي معاك النهاردة ممكن ميبقاش معاك بكرة، اللي كذا ممكن يبقى كذا. وده في علم النفس اسمه التعلق، ان انت بتعلق سعادتك وراحتك النفسية على بني ادم او انسانة او خطيبي او جوزي او صاحبي او مراتي او ابني او. والتعلق ده اصلا يعني حاجة سلبية لان هي بتيجي من الحرمان العاطفي. لكن الحب هو ان انت بتحب كل الناس ومش منتظر منهم مقابل. ده على درجات الحب اللي هو بيبقى اسمه الحب. ان انت مش مقيد، انت حر. انت حر، انت متعلق بربنا بس. انت مش مستني كلمة حلوة من حد، انت مش مستني طبطبة من حد. يا ابو قلب نقي وقلب طيب، انا عارف ان انت مجروح وعارف ان انت زعلان، بس انا عايز اقولك ان انت قوي. ليه؟ لان انت ربنا بيستخدمك ان انت الناس تبص لك كده يقولوا ياه، بقى لسه في حد طيب كده. يشوفوك كده وانت بتعمل حاجة يقولوا الله، يذكروا اسم الله لما يشوفوك. يبقى انت لما يكون جواك حاجة حلوة، اوعى اوعى تحزن او تستنى او تعلق سعادتك على البشر، علق سعادتك على الاله. ساعتها هتبقى رايق جدا ومبسوط ومش مستني حاجة من البشر ابدا. حاجة مهمة جدا عايز اقولك عليها هي الرحمة. دايما التمس للناس العذر، ما تحطش احكام على الناس اللي بتعيش الالم في الحياة هما اللي بيحطوا احكام على بعض. الزوجة اللي بتحط على زوجها حكم، الاخوات اللي بيحطوا اللي كذا اللي كذا، فاحكام طول الوقت على بعض بتمنعنا ان احنا بجد نحب بعض او ان احنا نقرب من بعض. ربنا قال في القرآن ان الحكم الا لله، آية في معناها. مينفعش انت تحكم على اي حد.
انت وظيفتك ان انت تحب بس، والمقابل والهدايا تاخدها بشكل تاني خالص من ربنا. تخيلوش انت لما انت بتبقى انت انسان مكسور، حد حزين زعلان انت بتطبطب عليه، تخيلش انت ربنا بيكافئك بقد ايه، بايه؟ حاجات كتيرة جدا. انت ما تستناش المكافأة من الناس، استنى المكافأة من ربنا. انا بقولك كده يا ابو قلب طيب، يا ابو قلب نقي، لان في ناس كتيرة للأسف بيبقى قلبها طيب ونقي، لما بتتعرض لحاجات وحشة من الناس بيبتدوا يتغيروا، بيبتدوا يتبدلوا، بيبتدوا يحطوا قناعة لشخصية مش شخصيتهم، بيبتدوا ان هم يبطلوا يسمعوا لصوتهم، لصوت روحهم، للصوت الأصيل اللي جواهم، لصوت القلب، للإلهام أو الحاجة القوية اللي عندهم. انت إنسان نقي وطيب، لأن أنت عندك القدرة على التأثير، مش هما اللي أثروا عليك. عايز أقولك إن الناس يعني أغلب الناس فيما من رحم ربي، حتى يعني إن العلماء لما درسوا طاقات الناس، معظم الناس طاقتها سلبية، طاقات أنانية، طاقات منفعة، طاقات خبث، طاقات لؤم، طاقات كذا. ولازم تبقى عارف ان ده لان ربنا قال كده في القرآن، ربنا قال لك في القرآن ان اكثر الناس فاسدين، ان اكثر الناس كذا. لما انت بجد هتبتدي تشوف الصورة الكبيرة ومستوى وعيك هيعلى، بجد انت مش بس هتسامح، ده انت هتقول شكرا. هتقول شكرا للإنسان اللي مثلا إيه جرحتني، شكرا مثلا للموقف، للإنسانة اللي خذلتني، شكرا لكذا. ليه؟ لأن الحاجة دي انت الحاجات دي، لا اما انت بتخليك تطلع اجمل ما عندك لما انت بتسلم قلبك ربنا لربنا سبحانه وتعالى، بيشكل قلبك، بيطلع في قلبك حاجات اجمل، بيطلع منك حاجات انسانية اكتر، ورحمة اكتر، وحب اكتر. او لو انت فشلت في الاختبار، هتنزل وتبقى في مستواهم، وتمشي في طريق القسوة والشر والأنانية. اوعى تكون فاكر ان انت ربنا بيبص على شكلك، ولا مجرد ان انت صلاتك وطقوسك او الحاجات دي وبس. لا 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 لا. ربنا بيبص على قلبك. ان الله لا ينظر الى صوركم ولا اجسادكم، ولكن ينظر الى قلوبكم. يا ترى قلبك اخباره ايه؟ انت عليك تختار، لا اما تمشي في طريق الخير والحب، او ان انت تضيع. واختار دايما ان كل حاجة بتيجي في حياتك بتعلمك. دايما خليك انسان بمعنى الكلمة، دايما خليك مؤثر مش متغير. افتكر دايما ان انت الحياة دي هي عبارة عن مدرسة على فكرة. الناس مش فاهمة الحياة دي مدرسة، واحنا كل شوية بنبقى في فصل معين. فانت كل شوية انت بترتقي، بتتطور، بتتزكى. وبعدين انت، انا عايز اقول لك ده من ناحية الانسانية. من ناحية العلم لقوا ان الناس اللي بتحب اكتر وبتسامح اكتر هي اكتر ناس عندها صحة نفسية وعندها سواء نفسي، واكتر ناس كمان عندها صحة جسدية. تخيل، تخيل ان انت مناعتك لما انت بتكون بتحب بتبقى اقوى. تخيل ان انت قلبك بيكون افضل، يعني بيبقى اقوى، الشرايين بتاعت القلب بتتوسع. تخيل ان انت، علماء عملوا حاجة على كده، وبتأثر على سعادتك. وتاخد نفس كده، انا مرتاح، تقول انا مرتاح لان انا ما ظلمتش، لان انا ما كنتش جارح زي باقي الناس، لان انا ما قسيتش، لان انا قابلت الاساءة بالاحسان. وتبص دايما كده ربنا تقول له يا رب، يا ترى يا رب انت راضي عني؟ انا سامحت الفلان الفلاني عشانك انت يا رب،
أنا الإساءة اللي حصلت لي دي أو الموقف السلبي اللي حصل لي أنا هاتعلم منه، لأن بالصورة الكبيرة أنت ربنا مش عايزك ضعيف، ربنا عايزك قوي، عايزك إيجابي، عايزك متفائل. فمن ناحية علم النفس أنت بيبقى عندك صحة نفسية لما بتسامح وبتحب، ويبقى عندك صحة جسدية، ويبقى عندك حاجات كتيرة جدا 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 كويسة. تمام. خليني أقول لك كمان بقى، بما إن إحنا اتكلمنا في الدين، اتكلمنا عن الجانب الإنساني وعن الجانب العلمي، نتكلم في الجانب الديني. كان سيدنا محمد لما كان الكفار بيؤذوه كده، كان بيدعي ربنا لهم إن هو يغفر لهم لأن هما ما يعرفوش. هو ده التسامح، هو ده الحب، هو ده الرحمة. ده بالنسبة للإسلام. في المسيحية كان المسيح لما هو كانوا بيعذبوه، لما دعا وقال في دعائه يعني يا رب اغفر لهم، فإن هم يعني برضو مش فيما معناه إن هم مش عارفين وكده. فكل حاجة أنت جاي هنا يا حبيبي عشان ترتقي وتحب أكتر. أنا عايزك بجد تعرف إن أنت عمرك ما هتدوق السعادة والجنة هنا على الأرض إلا إذا إن أنت بقيت إنسان قوي واتبعت قلبك جدا، تبعت قلبك جدا. الناس بقت للأسف بقت قلوبها متقفلة، حتى مش بيضحكوا من قلبهم. ازاي انت عايز تبقى سعيد وانت بتجرح الآخرين؟ ازاي تبقى عايز تبقى سعيد وانت جواك أصلا نقطة شر؟ ازاي؟ السعادة دي عشان تبقى فاهم ده رزق أصلا، بيجيلك نتيجة إن أنت بيبقى قلبك نقي. لو أنت بجد عايز توصل للسعادة، لو أنت بجد عايز توصل لكل حاجة جميلة في الحياة، وإن أنت تعيش حياة فعلا تستحق إن أنت تعيشها، لازم بجد تتعلم تحب أكتر، وتسامح أكتر، وتحن أكتر، وترحم أكتر. وعايز أقولك على حاجة مهمة جدا. الأمراض المزمنة اللي بتيجي للناس، العلماء اكتشفوا زي الأمراض الوحشة، أنا مش عايز أقول أسمائها طبعا، بس اكتشفوا إن هي بتيجي بسبب عدم التسامح، لأن هرمون الكورتيزول بيتفرز في جسم الإنسان، وحاجات كتيرة مش سلبية بتحصل وحشة. لكن لما أنت بتسامح وبتحب، والتسامح مش معناه إن أنت تروح للناس اللي أذوك تقول لهم والنبي تعالوا أذولي أنا بحبكوا، لأ، ده مفهوم ساذج. تسامح بس الأشخاص دول يخرجوا من حياتك. لما انت بجد هتعمل كده، ولما انت بتسامح، لما تشوف انت بيتفرز عندك هرمون الاوكسيتوسين وهرمون الحب، بتحس فعلا بالسعادة. بجد لو انت وصلت لهنا الفيديو، لو انا ليا هدف في حياتي، هدف ان انا انشر السعادة بجد. شوف ناس كتيرة متألمة في الحياة، كبار وصغيرين وأطفال، وناس أغنياء وناس فقراء وناس متجوزة وناس. نفسي بجد إن أنا أنشر السعادة في أكبر قدر في الحياة لأكبر قدر من الناس. فساعدني بكده إن أنت بجد تشترك وتعمل سبسكرايب وتعمل لايكات، عشان بجد كلامي يقدر يوصل لأكبر قدر من الناس. وعلى قد ما أنت هتساعد الناس تكون سعيدة، تأكد إن ربنا هيكافئك أضعاف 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 أضعاف. حس بالبراح، وحس بالتسامح، وحس بالحب، بالرحمة. وعيش مشاعر النعيم الحلوة هنا في حياتك. بتشكر لك قوي، بحبك جدا، بحبكوا قوي قوي من كل قلبي. وما تنسوش تعملوا السبسكرايب واللايك والشير عشان نقدر ننشر الخير. واستنونا في حلقة جاية قوية جدا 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 جدا. مع السلامة.